الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا. خلال شهر واحد فقط تعرض الطرفان لمئات الضربات خلف خطوط القتال، والأرقام التي نتحدث عنها اليوم عن شهر يوليو تستحق أن نتوقف عندها. فبحسب البيانات كان هناك 396 هجوما روسيا على أوكرانيا، وفي الاتجاه المقابل كان هناك 403 ضربات أوكرانية على الروس. وهناك أيضا كان الأوكران قد تحدثوا عن 65 إصابة أوكرانية في العمق الروسي. لكن قبل أن نقول 403 مقابل 396 ونبدأ بمقارنة الأرقام، يجب أن نتوقف. هذه ليست مباراة، والرقمان لا يجمعان بالطريقة نفسها ولا يغطيان النطاق نفسه، وبالتالي لا يمكن استخدامهما لتحديد من نفذ ضربات أكثر. لكن يمكننا فعل شيء أكثر فائدة: تفكيك الأرقام. أين تركزت الضربات الروسية وأين تركزت الضربات الأوكرانية؟ هل التركيز على المطارات والدفاعات الجوية، أم أن هناك شيئا آخر يظهر في البيانات؟ لأننا عندما نفتح هذه الأرقام نجد كلمات تتكرر باستمرار: الوقود، المستودعات، السكك، الموانئ، والطاقة. إذا دعونا نبدأ بالضربات الروسية ثم نتحدث عن الأرقام التي كان قد استعرضها الأوكران. لنبدأ من أوكرانيا. بحسب الأرقام 396 هجوما روسيا خلال يوليو، لكن الرقم الإجمالي ليس أهم شيء، والرقم لا يزال هو تقريبا وليس مؤكد، بمعنى آخر هو الرقم الدقيق. الأهم هو ماذا استهدفت هذه الهجمات. في مقدمة الضربات لدينا 69 ضربة مرتبطة بالوقود، 61 ضربة مرتبطة بالمستودعات، 36 ضربة على الصناعة، 32 على السكك الحديدية، و31 على الموانئ. رغم أنه في وقت سابق كنت تحدثت عن ضربات أكثر، ولكن كانت تشمل أرقام يوليو وأغسطس إن كنتم تذكرون، إضافة إلى عشرات الضربات المرتبطة بالكهرباء والغاز وبنى أخرى. وهنا يمكننا تبسيط المشهد. إذا أخذنا أكبر خمس فئات فقط: 69، 61، 36، 32، 31، نحصل على 229 ضربة. أي أن أكثر من نصف الهجمات الروسية المسجلة في هذه البيانات تندرج ضمن خمس فئات: الوقود، المستودعات، والصناعة، والسكك، والموانئ. وهذا أول شيء مهم تكشفه الأرقام. ماذا يعني هذا التوزيع؟ تخيلوا سلسلة الإمداد ببساطة: لديك مواد تصل إلى الموانئ، ثم تنتقل عبر السكك والطرق، يتم تخزينها في المستودعات، الوقود يسمح بحركة المركبات والمعدات، والصناعة تنتج أو تصلح جزءا من الاحتياجات. إذا عندما تظهر هذه الفئات كلها بأرقام مرتفعة، نحن أمام ضغط روسي واسع على شبكات خلفية متعددة. لكن يجب الانتباه إلى شيء مهم: 69 ضربة على الوقود لا تعني تدمير 69 منشأة وقود، وكذلك 61 ضربة على المستودعات لا تعني خروج 61 مستودعا كاملا من الخدمة. نحن نتحدث عن هجمات، إن أمكن القول، وضربات، وبعض المواقع قد تتعرض لأكثر من ضربة، وبعض الضربات تحقق أضرارا كبيرة، بعضها أضرارا محدودة، وبعض نتائجها لا يمكن التحقق منها. وهذا ما قلت لكم مرارا وتكرارا في الأسبوع الأخير إن كنتم تذكرون، لفهم الأمر. وإذا هذه الأرقام ممتازة لفهم أمر هام: أين تركز الضغط، لكنها ليست كافية وحدها لقياس حجم الضرر الفعلي. وهذا ما أتمنى أن تضعوه في هذا الفيديو ببالكم. والآن بعد أن رأينا الأرقام الروسية، ماذا يعرض الجانب الأوكراني؟ هنا لدينا رقم 403 ضربات خلال يوليو، لكن مرة أخرى نحتاج إلى تفسير الرقم قبل استخدامه. هذه 403 لا تمثل بالضرورة جميع الضربات. يمكن قول أنها حققت نتائج وإلى آخره، أو كانت أخرجت 403 أهداف عن الخدمة. طبعا هذه الأرقام أيضا هناك أمر هام: هي لجميع الأجهزة الأوكرانية باستثناء عمليات القوات البرية والحرس الوطني، وبالتالي يمكن أن تكون الأرقام أعلى. إذا الأدق هو أمكن القول 403 ضربات
دون الحرس الوطني والقوات البرية الأوكرانية. وهنا تظهر المفاجأة في الأرقام الأوكرانية. من أصل 403 ضربات، كان هناك 200 ضربة ارتبطت بالموانئ والنقل البحري، إن كنتم تذكرون ما تحدثنا عنه في بحر أزوف وغيره. وأيضا هناك 148 ضربة ارتبطت بمحطات الكهرباء والطاقة. ثم حدث انخفاض كبير، كانت باقي الأهداف أقل، يعني 10 ضربات على الرادارات، 9 للدفاع الجوي، 9 ضربات على مستودعات النفط والوقود، و7 على المطارات. ثم يعني هناك أرقام مختلفة على منشآت الغاز واللوجستيات والاتصالات والحرب الإلكترونية. لكن دعونا نجمع الرقمين الأولين، 200 و148، يعني 348 ضربة من أصل 403 ضربات، بمعنى أن نحو 86% من الضربات المسجلة في هذه البيانات الأوكرانية تركزت في فئتين: الموانئ والنقل البحري والطاقة. وهذه ربما أهم نتيجة في الإحصاء الأوكراني هذا كله. ماذا يحدث في قطاع الطاقة؟ هنا لدينا أيضا معلومات إضافية تساعدنا على فهم الرقم 148. خلال يوليو أعلنت قوات الأنظمة غير المأهولة الأوكرانية بصورة متكررة نتائج عملية تستهدف منشآت الطاقة في مناطق مختلفة. وفي 22 يوليو قالت أنها استهدفت منذ بداية الشهر 117 هدفا للطاقة. وبحلول 27 يوليو أصبح الرقم الذي أعلنته 154، مع تركيز كبير على شبه جزيرة القرم. وهذا لا يعني مجددا أن 154 منشأة دمرت، ولا يجب خلط الرقم مباشرة مع باقي الأرقام، لكنه يؤكد شيئا مهما: هناك على يبدو تركيز كبير على قطاع الطاقة خلال يوليو، ولم يكن مجرد صدفة. كان هناك عمليات أوكرانية معلنة ومستمرة في هذا الاتجاه. والسؤال الآن: لماذا الطاقة؟ لا يمكن قول أن الهدف هو الضغط على الطاقة بشكل وحيد ورئيسي، ولكن على ما يبدو يحاولون الضغط على شبه جزيرة القرم والطاقة الموجودة فيها. إضافة إلى ذلك، وفيما يتعلق بالضربات في العمق الروسي، كان هناك 65 ضربة بالصواريخ والمسيرات في شهر يوليو مقارنة ب 42 في شهر يونيو. إضافة إلى ذلك، كانت 65 ضربة قد توزعت على 17 مصفاة، 16 مركزا لوجستيا، 10 مستودعات نفط، 9 موانئ، وأربع منشآت مرتبطة بالصناعة الدفاعية. وأعود لأقول: قد يكون هناك عدة ضربات باتجاه موقع واحد. يعني مثلا 17 مصفاة نفط قد تكون هذه الضربات 17 باتجاه 3 مصافي أو 4 مصافي، وطبعا لا يعني أن جميعها خرجت عن الخدمة. هذا ما أوضحته في بداية الفيديو. إضافة إلى ضربات على 3 سفن ومطارين ومحطات ضخ نفط ومحطة كهرباء ومنشأة عسكرية. وهنا تظهر مرة أخرى الكلمات نفسها: النفط، الوقود، اللوجستيات والموانئ. إذا ما الفرق بين نمط الطرفين؟ الآن في مقارنة لدينا توزيع واسع بين عند الروس الوقود والمستودعات والصناعة والسكك والموانئ والطاقة، وعند الأوكران تركيز شديد على الموانئ والنقل البحري والطاقة، ثم في عمق الروسي على المصافي واللوجستيات. وبالتالي عدد الضربات، أعود لأقول، ليس هو حجم الضرر. وفيما يتعلق بأوديسا، هنا أوديسا تصبح مثيرة للاهتمام لأنها تجمع في منطقة واحدة عددا من الفئات التي ظهرت في الإحصاءات الروسية: موانئ، سكك حديدية، مستودعات طاقة، وطرق نقل. الأوكران يقولون أن هناك كانت 357 صاروخا خلال نحو 50 يوما، ولكن يمكن قول هذا ما يتداوله الأوكران، لا يمكن تأكيد ذلك. ربما قد يكون أكثر، ربما أقل. وهذا يعني الضغط الكبير الذي شهدته أوديسا في الفترة الأخيرة. وفيما يتعلق كخلاصة من هذا الفيديو، على الجانب الروسي كما قلنا جرى تسجيل هجمات، وعلى الجانب الأوكراني جرى تسجيل هجمات، ويواصل الطرفان المعركة والضغط على الطرف الآخر في محاولة للتأثير المباشر على يمكن قول الداخل، والتأثير الغير مباشر أو التأثير المباشر البعيد المدى أو المتوسط مدى على الجبهات الأمامية. أحبائي، كما تلاحظون الحرب مستمرة والتغطية مستمرة، وأحاول أن أغطي الحرب من زوايا مختلفة. فتأكدوا من مشاركة الفيديو ليستفيد الأصدقاء من هذه المعلومات. وشكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.